هاد الحلقة من بوكيمون صيفطت المئات ديال الاطفال للسبيطار. ミスターフェルタット。 في 1997 في اليابان تعرضت واحد الحلقة ديال بوكيمون بعنوان دينو سينشي بوريغون، او باللغة العربية المحارب الالكتروني بوريغون. في هذه الحلقة البروفيسور اوك كيكتشف ان نظام نقل البيانات في المركز ديال بوكيمونات فيه شي مشكل، داكشي علاش غيصيفط اش وعشرانو للنظام الرقمي باش يحلوا المشكل بالمساعده ديال واحد البوكيمون اللي غيبان اول مرة اللي هو بوريغون. وفي هذه الحلقة غيبان واحد الوميض اللي سريع ومجهد باللون ديال الاحمر والازرق اللي خلى 600 طفل يمشي direct للسبيطار بسبب نوبات الصرع، فقدان الوعي والتقية، وتقريبا 12,000 طفل حسوا باعراض خفيفة بحال الدوخه والصداع بسبب ديك اللقطة بالضبط. بسبب هذا الشيء الانيم ديال بوكيمون حبس لمدة ديال 4 شهور، وايضا البوكيمون بوريغون تمنع نهائيا انه يبان مرة اخرى في الانيم ديال بوكيمون. واخا في الحلقة البوكيمون اللي دار داك الضوء ماشي بوريغون وانما بيكاتشو.